بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم فهم في غفلة معرضون ما ياتيهم من ذكر من ربهم مهدس إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم ما صر النجم الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا وضغاص ما لا بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها فهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون। तो जी यहाँ बाप अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो इंशाअल्लाह बकायदगी से आपको हमारी डेली तिलावत कुरान आपको मिलता रहेगा। जज़ाकल्लाहु फ़िद दुनिया वल आखिरह।